مع السلامة ومرحبا بكم في فيديو جديد. قبل ما نبدا الفيديو ما تنساوش تعملوا لنا abonner في ال chaîne كان عجبتكم، وما تنساوش تعملوا لنا like للفيديو كان عجبكم، باش كل ما تعمل like كل ما يوصل البرشا عباد اخرين. ما تبخلوش عليه ب like، تكليكوا على ال bouton تاع ال like في الفيديو. تويكا باش نوريكم كيفاش تبدلوا ال mot de passe متاع Topnet. كان عندك Topnet في الدار تحب تبدل ليها ال mot de passe، تفرج في الفيديو للاخر. المهم تو نخلي لكم ال lien تحت الفيديو، تكليكي عليها تو تهزكم direct لل page هذه. تكليكي لهنا تكتب Top Admin، Top Admin كما تشوفوا، تعاود نفس ال mot de passe Top Admin. بعد تكليكي هوني كيما تشوفوا تو تتحل لكم page كيما تشوفوا فيها، كيما تشوفوا تتحل لكم نفس ال page. المهم بعد تكليكي configuration، بعد تكليكي هوني من بعد تكليكي sécurité، تو تجيكم صفحة كيما هكا. نحي الصفحة تجيكم page كيما تشوفوا فيها، تكليكي لهنا هاوكا ال mot de passe نتاعكم كيما تشوفوا، هاوكا ال mot de passe. تكتب ال mot de passe اللي تحب تبدلو، تكتب ال mot de passe اللي تحب تبدلو، تحب تبدل ال mot de passe تاعك، تكتب ال mot de passe في بلاصة ال mot de passe القديم. بعد تكليكي لهنا تستنى شوي تو يتبدل ال mot de passe. ان شاء الله الفيديو عجبكم، وما تبخلوش عليه ب like للفيديو، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.